Salam alaikum. Donc, en fait, la simulation, je vais essayer de présenter la partie très importante du switching liée au routage intervalle. Donc, un switch où je l'ai relié à deux PC. Donc, je vais créer des VLAN. Je vais chauffer VLAN. On a créé le VLAN 2 ou VLAN 3. Qui pourrait affecter le PC le VLAN 2, يعني F014 on affecté le VLAN 2. On se confie int F014 switch port access VLAN 2. On affecté le F015 le VLAN 3. On dit exit int F015 switch port access VLAN 3. Donc je nous d'abord حطيت هاد البيسي في VLAN 2 وحطيت هاد البيسي في VLAN 3. Donc هاد البيسي ils appartiennent à des VLAN différents. Donc هنا عمرهم يقدروا يبينغيو tant que j'ai pas configuré ce qu'on appelle le routage intervalle. واخا نعطيهم ادرس في le même réseau. Donc غنجي انا مثلا في هاد البيسي غنعطيه 20002 وهاد البيسي عطيته مثلا 30002. Donc comment je vais configurer le routage intervalle؟ الطريقة الأولى en utilisant un routeur. غنحط واحد لو routeur هنا وغنروليه مع السويتش بقى بضغوة. اوكي F00 مثلا روليته هنا في اللي كان F013 ماشي مشكل. اوكي دونك هنا كيفاش غنكونفيغوري هاد الروتاج انترفيلان؟ غنتكونيكتا في الروتور. كيقول لي هاد لا كيسيون ديال اونطري اون مود ديالوغ كنقول ليه بلاش انيبل كونفتي نقول ليه هوست نيم ار 1. اول حاجه غنأكتيفي هاد الانترفاس فيزيك نقول ليه انت F00 نو شات داون يعني بلا ما نعطيه ادريس اي بي. كون كانت عندها ادريس اي بي نقول لها نو اي بي ادريس نحيدها ليها كاع يعني وعاد نقول لها نو شات داون يعني غير اكتيفيتها. الحاجه الاولى جو في كريي واحد لي سوز انترفاس. لي سوز انترفاس هما واحد لي انترفاس فيرتويال. مثلا نكري F00.2 يعني هذه سوز انترفاس كندير ديما السميه ديالها انترفاس فيزيك هي F00 وكدير بوان 2 يعني ماشي تكون مكونيكتي في F01 وتجي تكري هنا F00.2 خاصك ساعات تكري انت F01.2. اوكي دونك هنا F00 دونك F00 بوان هنا دير النمره اللي بغيتي. علاش درت انا جوج غير حيت باغي نروليها مع الفيلان 2 باش ما يتخلطوش ليا. كتقول لها انكابسولاسيون دوت ان كيو 2. دونك هاد لا كوموند كترولي هاد السوز انترفاس مع الفيلان نيميرو 2. غنعطيها اي بي ادريس. غنعطيها ادريس اي بي في لو ريزو اللي عطيت انا الفيلان 2 اي بي ادريس مثلا 20 1 255 000 ونقول لها نو شات داون. وغنكري دوزيام سوز انترفاس انت F00.3 وغنروليها مع الفيلان نيميرو 3 انكابسولاسيون دوت ان كيو 3 وغنعطيها اي بي ادريس مثلا 30 1 255 000 نو شات داون. غنسوفغاردي دو دبليو ار. هنا دابا هاد لا ليزون هادي اللي ما بين لي روتور والسويتش خاصها دوز ديال الترافيك ديال فيلان 2 وديال فيلان 3 وديال ديفيرون فيلان اللي غيكونوا عندي اخرين عاوتاني برونشي في السويتش. دونك اوتوماتيكمون خاص هاد لا ليزون تكون نوتر. دونك اش غندير؟ غنشيل هاد F013 خاصني نديرها اون مود ترانك. دونك غنجي هنايا غنقول ليه انت F013 اكسيت انت F013 غنقول ليه سويتش بور مود ترانك. غتبقى ليا حاجه وحده هاد سوز انترفاس اللي كريت هنايا غولي مع الفيلان 2 لادريس ديالها غتكون هي لا باسغيل. دونك غندير ليه هنا 20001 وعاوتاني هاديك سوز انترفاس اللي ريليت مع الفيلان 3 لادريس اي بي ديالها هما كيبانوا لي هنا F00.3 عندها 30001 دونك هي الجيت واي ديال كاع لي بي سي اللي كاينين في فيلان 3. دونك نكتب لي هنا 30001 وغنبينغي دابا ما بين فيلان 3 و فيلان 4. هانتوما من هنا خصني نزرب بعد الوقت باش يشعلوا لي ليد وغنبينغي من هنا لهنا. بينك الاول ما داش بينك الثاني هو سكسسفول. هانتوما دابا غيولي فيلان 2 يدوي مع فيلان 3. هذا سكون ابل لو روتاج انترفيلان. فرضا جبتي بيسي خور وحطيتيه في الفيلان 4 يعني غنكري واحد الفيلان 4 باش نعاودها لكم واحد المره باش تفهموها اون فوا بوغ توت. غنكري فيلان 4 وانا افكتي ليه F018 نقول له مثلا كونفتي فيلان 4 نيم ادمينستراسيون نسمي ADM اكسيت انت F018 نقول ليه سويتش بور اكسس فيلان 4. دونك بغيت عاوتاني هاد فيلان 4 دوي ليا مع لي فيلان الاخرين هادو دوك فيها. غنجي هنا نكري ليه تا هو سوز انترفاس ديالو نقول ليه انت F00.4 انكابسولاسيون دوت 1 كيو 4 اي بي ادريس نقول ليه مثلا 40001 255 000 نو شات داون. ترانك راه ديجا مصوب كيبقى لي نعطي لهاد البيسي لادريس اي بي مثلا نعطيه 40 002
ونعطيه الجيتواي 40001 لادريس اي بي اللي عطيت الباسغال ديالو. نشوف هاديك اف 018 واش افيكتيتها فريمون الفيلان 4. ها هي اف 018 كاينه في فيلان 4. فوالا غنشوف دابا واش فيلان 4 يقدر يدوي مع فيلان 2. ها هو كيبينغي معاه، وفيلان 4 واش يبينغي مع الفيلان 3. ها هو كيبينغي معاه. شنو هما لي كوموند اللي درت انيبل كونفتي في الروتور انت اف 00. الا كانت عندها ادريس كنقول لها نو اي بي ات، وكنقول لها نو شاتس اكسيت، ودرت ليه int f00.2 encapsulation دوت 1 q ودرت 2. هنا مخصكش تغلط في هذاك الفيلان اللي مكري نتاعي، دونك مكري فيلان 2 غتبدل مع فيلان 2. اي بي ادريس 20.0.1.255.0.0.0 نو شاتس، وكريت سوز انترفاس مثلا f00 3 ودرت لا انكابسولاسيون دوت 1 كي 3 اي بي ادريس عطيتها 30.0.0.1. وجيت لهاد البي سي مثلا عطيتو لادريس اي بي، عطيتو الاي بي مثلا 30.0.0.2، والجيت واي يعني لا باسغيل عطيتو ال 30.0.0.1 هي لادريس ديال سوز انترفاس. ومشيت لهاد البي سي عطيتو 20.0.0.2 في لادريس 20.0.0.2، وفي الجيت واي عطيتو 20.0.0.1 هي عطيتو سوز انترفاس. ميم شوز بوغ هداك الفيلان 4. اوكي دونك هنا او نيفو ديال السويتش كرييت لي فيلان و افيكتيت شاك بي سي ا سون فيلان ابروبريي. اوكي وما ننساش هاد لا ليزون اونتر لو روتور و لو سويتش درتها اون مود ترانك. دونك درت انت اف 013 هاد لا سويتش بور مود ترانك. لافيكتاسيون دي فيلان لا كرياسيون ديالهم راه ديجا شفناها في دي فيديو بريسيدونت. دونك هادي لا ميثود الاولى هي لو روتاج انتر فيلان اون اوتيليزون ان روتور. كاينه اون دوزيام ميثود اللي هي لو روتاج انتر فيلان اون اوتيليزون ان سويتش ملتي لاير ou bien ce qu'on appelle un switch de niveau 3. غنشوفوها في لا فيديو سويفون.